Good morning. شنو هاي؟ شلون معنوياتكم اليوم؟ يا رب اليوم انا اشوف وجوهكم مبينين قارين وتعبانين على نفسكم، ان شاء الله تبيضون وجهي، ان شاء الله وجهي يصير مو black، خوش؟ يعني مو تسودون وجهي، خوش؟ من هسه اللي قاري ومتعب نفسي راح يبين هنا، خوش؟ من هسه اللي يلعب بالشارع راح يطلع سوالف هنا، خوش؟ واللي تلعب بال iPad 24 ساعة مال شعر ومال كله هم راح تبين وين هنا. ما اعرف اجامل، بتعبك وبقرايتك راح تنجح، بغير هاي مستحيل. وصح بالاسماء واحد واحد، سمعتوا؟ يلا يا الله. زغلول محمد زغلول. نعم استاذ. نعم الله طلوعك، تعال. اس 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 اس. وشنو اس اس؟ لازمتك الكهرباء وين الانجليزي؟ وينك؟ يلا استاذ من عندك شيء، قال من جديد. اس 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 اس. Please؟ شنو هاي مال اس اس اس؟ لازمتك الكهرباء ولا هذا انا ما ارتبط، خوش؟ انا اتعامل بالدرجات. Go go يلا من يلا. هذا صفر، بالعافية عليك. وين خيبو؟ نعم استاذ. تعال خيبو. اسحب لك قصار. ولك اي وحده تصاوير. عدد لي ايام الاسبوع. سبت سبت. ولك بالانجليزي. سبت، احد، ثلاثاء، خميس. اي. اربعاء. شو ذاك الخميس؟ بدهم منا دوب خميس، مو اقول لهم بالانجليزي يجينا بالعربي. خميس وبطرون. الصفارة ترجع اليوم عليكم. وهسه الاسم التالي فاطمة مجيد. نعم استاذ. ثم فدوى هاي انا اقول شوف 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 النزاكه. اختاري قصاصة. حتى اعطيش درجة كاملة يا فطومة، اريدك تعددي لي ال number من 1 للعشرة، خوش؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. شوف شوف ولا كنت ابو دماغ جيت من هناك تكشر بسنونك هاي، شوف علم شنو فرقكم عن هاي؟ ها؟ وانت حقك كان جزدان بس تتمضحك 24 ساعة، هسه درجات درجات. روح بطومة 10 من 10. حمود لا تقولون زاحف، ابتعد خوش؟ نصيحة الاسمين، اريد طالبة وطالب، Okay؟ ما حد قال okay، فشلوني. حمدية صبري، تعال حمدية قعدي. حنظل علاوي، تعال حنظل. يلا. شوف هسه انا ليش جبتكم؟ انت راح تسال السؤال وانت راح اسالك سؤال، خوش؟ قولي لي التفاحة شو اسمها بالانجليزي؟ واعطيك درجه كاملة. Apple. شو اسمها؟ Apple. حلو، بينه شاطرة، وهاي 10 من 10. انت راح اسالك سؤال، خوش؟ 50 مليون بالانجليزي شو اسمه؟ 50 مليون بالانجليزي اسمها 500. خذ هذا الصفر وروح، يلا خذ راحتك. وهاي 10 من 10 يا حمدية، يلا قوم حنظل، قوم قوم. وشكرا النعمة. الطالب فرزدق. قد حتى القلم قام يكتب. يلا اسحب لك قصاصة. ايش قد عمرك بالانجليزي؟ عمرك بالانجليزي ايش قد صفاني؟ I am one. يعني انت واحد. اتذكر زين انا شو مقريك؟ اتذكر هاي سنة كاملة انا اتعب عليكم، شو مقريك؟ ايش قد عمرك؟ واحد. عمرك واحد؟ يا اذا اعطيتك واحد درجة ماكو تعال عاتبني. تعال صفر. Go. Go. ربي لكم ليش؟ يعني سنة كاملة انا اتعب عليكم واقول لكم دائما مستقبلكم قبل كل شيء. ايش بيك؟ بابا ايش بيك؟ هسه اعطيك دجاجه واعطيك فلوس وهسه نضحك قبل. لا لا نضحك امشي. قلتكم والله تعبتوني، قلتكم ماني طالب شاطر شوي يتعب على نفسه، لان لا فلوسكم ولا فلوس ابوكم ولا فلوس خالتكم تفيدكم، خوش انا اريد طالب تعب شوي تعب نفسه. شنو هذا؟ هذا السؤال هذا. لكن انتم ما تسمعون على نفسكم، عبالكم اي واحد يجي وترشونه، شوي زحمة شوي ساعة على نفسكم. يلا استاذ شو قاعد تغدي؟ معود. يلا استاذ طول بالك. طول بالك. مو ابنك ايش قد ماخذ؟ صفر. صفر؟ خليه له معك. هاي 10 من 10. لا لا خذنا. ما وصك على زغلول. شنو هاي؟ دجاج. تتغدى؟ اي. هاي. تبارك ناجح؟ ناجح. تعب. اي هاي ان شاء الله. وانتم ايش فيكم؟ ما تصيرون مثلي. كل ما فاتح الحلقة ويجي مرة قال لكم اريد انطلع شوي مثل زغلول. تحفظوا الزغلول.